Hello my dear students and welcome to my video. النهاردة هنتكلم عن super sensory organs in nocturnal animals. احنا في الفيديوهين اللي فاتوا اتكلمنا عن ال senses of the human واتكلمنا عن الsenses اللي في شوية animals، تمام، زي الدولفين والدوجز والكميليون والمونكي والأول، بس الأول المرة دي هنتكلم عنه بالتفصيل. تمام. النهارده بقى هنتكلم عن السوبر sensory organs اللي موجودة في النocturnal animals. عارفين يعني ايه sensory organs؟ قلناها برضو في الفيديوز اللي فاتت ان دول الأعضاء الحسية زي ال eyes, ال ears, ال nose, ال skin and the tongue. تمام. قلنا super يعني قوية جدا أو خارقة، بتبقى موجودة في nocturnal animals. يعني إيه nocturnal animals؟ ده هنعرفه دلوقتي. أهي what are the sensory organs زي ما أنا لسه قايلها لكم، ال eyes وال nose وال ears وال tongue وال skin. طيب يعني إيه nocturnal animals؟ nocturnal animals يعني الحيوانات اللي بتنشط بالليل. nocturnal يعني ليلية. They are animals that become active at night to look for their food using their sharp senses such as the bat and the owl. يبقى مين هما الاثنين nocturnal animals اللي هنتكلم عنهم النهارده؟ the bat اللي هو الخفاش، والowl اللي هي البومة. طيب دول ليه هما nocturnal animals؟ لأن هما عندهم super senses. خلاص، ايه هي السوبر سنسز بتاعتهم؟ السوبر سنسز بتاعتهم هنتكلم عنهم دلوقتي. تمام. وهم بينشطوا بالليل علشان عندهم سوبر سنسز. تمام. طيب why do some animals get active at night؟ طب دي حاجة غريبة شوية أصلا. يعني احنا بنيجي على بالليل خلاص بنتعب بندخل ننام. الليفينج اورجانيزمز عموما بيجوا على بالليل بيبقوا خلاص عايزين يريحوا ويناموا، صح ولا لا؟ الغريب ان nocturnal animals دول بينشطوا at night and become active at night. ايه السر ورا الحكاية دي؟ يقول لي give reason. هقول له ان في سبب من التلاتة. اول سبب ان in hot regions، في الاماكن اللي دايما بتبقى الحرارة فيها عالية وحر، the perfect time to look for food is at night when the weather becomes cool enough. بعيدا عن حرارة الشمس بيبدأوا هم في الأماكن اللي بتبقى الجو فيها حر، بيبقى الأفضل إن هم يطلعوا يصطادوا بالليل عشان الجو يكون إيه، يكون حلو وبعيد عن حرارة الشمس. تاني حاجة some animals hunt at night، يعني بيصطادوا بالليل because their preys exist at night only، علشان الفرايس بتاعتهم بتطلع بالليل بس. يعني الصبح مش هيلاقوا الفرايس بتاعتهم دي، فهم بيطلعوا بالليل علشان يلاقوا فرايسهم اللي ما بتطلعش غير بالليل برضه. And some animals hide from their preys to surprise them at night. يعني هم بيتكتكوا ويخططوا كده علشان يحاولوا يستفردوا ويصطادوا الايه البريز بتاعتهم، في ان هم يطلعوا لهم بالليل لان هم عارفين ان هم ما بيطلعوش غير بالليل، وان هم كمان عشان يستخبوا منهم في الضلمة to surprise them. وكمان بسبب الهوت climate بتاع الهوت regions بيخلي ال animals تكون active at night when the weather becomes cool enough، يكون بارد كفاية. تمام. طيب how could nocturnal animals hunt without much available light؟ ازاي هيصطادوا يعني ومفيش اصلا نور كفاية ان هم يقدروا يشوفوا ويصطادوا البريز بتاعتهم؟ They have super sensory adaptations that help them to navigate. يعني ايه navigate؟ يعني انه يتحرك safely and find food in the dark. هو بيبقى عنده senses super، مش زينا احنا الهيومن، لا عنده super sensory adaptations بتخليه يتأقلم على ال الأجواء الليلية اللي بتخليه يقدر يتحرك بأمان، وإنه يلاقي أكل كمان في الضلمة. إزاي ده بقى بيحصل؟ طيب احنا قلنا النوكتيرنال animals اللي هنتكلم عنهم النهارده هما الباتس والأول، يعني الخفاش والبومة. تمام. ازاي بيقدروا يطلعوا في الضلمة ويصطادوا؟ عن طريق super sensory adaptation. يعني عندهم adaptation عبارة عن حواس قوية جدا، super sensory adaptation. وهنعرف ال super sensory adaptation ازاي بتساعده انه يقدر يصطاد في الضلمة. تعالوا نتكلم عن اول واحد اللي هو مين؟ البات. بيقولي bats can't see in the dark، يعني مش بيقدروا يشوفوا في الضلمة. الله،
هما ازاي بيطلعوا بالليل وبينشطوا بالليل عشان يصطادوا الفرايس بتاعتهم؟ أكيد عندهم adaptation بيساعدهم إنهم يطلعوا بالليل. إيه هو؟ they use the echolocation property to find their food. كلمة echolocation property سمعناها فين قبل كده؟ مين اللي كان بيعملها برضو وبيقدر يحدد بيها أماكن الفرايس بتاعته تحت المية؟ برافو، الدولفين. يبقى أنا عندي الدولفين والبات الاتنين عندهم super sense of hearing، علشان كده بيقدروا يستخدموا ال echolocation property، يقدروا يحددوا بيها مواقع الأشياء. خلاص. إيه هدفها؟ to move around، بيقدر يتحرك ويعرف يتحرك، يروح يمين يروح شمال، يطلع فوق ينزل تحت. to locate their prey as insects in the dark using the echo. طيب تعالوا نشوف الفيديو ده اللي بيورينا الايكولوكيشن بتاع البات. اهو بيطلع صوت، بيطلع في صورة sound waves. أول ما خبطت في الانسكتس اللي هو بيبقى عايز ياكلها، راحت عاملة bouncing back للساوند ويفز في صورة ايكو اللي لونها أصفر. يبقى الساوند ويفز اللي بتطلع من الصوت اللي بيطلعه اللون الأزرق. ماشي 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 لحد ما خبط في الايه، في الانسكتس الموجودة in the dark. هيعرف مكانها منين وهو مش شايف أصلا in the dark؟ لأن الانسكتس أول ما الساوند ويفز خبطت فيها عملت لها bouncing back in the form of echo اللي هو اللون الأصفر، راح للبات وقدر يسمعها فعرف مكان الايه، مكان الانسكتس. طيب تاني nocturnal animal هنتكلم عنه بيطلع يصطاد برضه في الضلمة، هو مين؟ هو الأعول، اللي هي مين؟ البومة. البومة زي ما احنا عرفنا في الفيديو اللي فات إن هي عندها super sense of hearing and super sense of sight. عندها اتنين super senses، السمع والبصر. ليه؟ ازاي؟ هنعرف دلوقتي. أول حاجة هنعرف ليه هي عندها super sense of hearing. Because owls have a bowl-shaped face with special type of feathers to direct and amplify distant sounds into their ears. يعني إيه الكلام ده؟ بصوا لو جينا نبص على شكل وش البومة the face of the owl، هنلاقي وشها عامل إزاي؟ شبه البول اللي هي البولة. عارفين الطبق اللي بيبقى عامل زي البولة ده اللي بيبقى غويط كده؟ طيب ده ايه بقى؟ ايه لازمته؟ هو وكمان شكل الفيذرز اللي بتبقى موجودة على وشه بتبقى باتجاه معين كده. بيعملوا ايه؟ بيستقبلوا الأصوات اللي جاية من جميع الاتجاهات. وبسبب الشكل الفيس بتاعها اللي شبه البول بيقدر ان هو يعمل دايركتنج، يعني يوجه الأصوات دي لفين؟ لودن. thanks to what؟ بسبب مين؟ بسبب the ball shaped face of the owl. خلاص؟ تمام. مش بس بيوجهوا الأصوات لودان الأول، كمان دول بيعملوا للساوندز دي amplify distant sounds. يعني إيه amplify distant sounds؟ يعني بتضخم. amplify يعني بتضخم الأصوات البعيدة. distance يعني بعيدة، يعني حتى لو كان صوت بعيد بتقدر إن هي توجهه لودانها وتضخمه بحيث إن ودانها تسمعها بصوت إيه؟ بصوت عالي. فكده هتقدر تديتكت الموفمنتس والساوندز بتاعة التايني far away prey. يكون فريسة بعيدة خالص وبتعمل أصوات واطية خالص بس هي بتقدر تسمعها. تمام؟ بسبب ال bowl shaped face with special type of feathers. تمام. يبقى كده احنا عرفنا ليه هي عندها super sense of hearing. طيب ليه owl عندك super sense of sight؟ Because owls have large eyes. عينيه كبيرة. بصوا شايفين كبيرة ازاي؟ To see tiny and far away movements of their preys، عشان تقدر تشوف البريز الفرايس بتاعتها اللي tiny صغيرة جدا و far away يعني بعيدة. تقدر تشوف الحاجات البعيدة والصغيرة عن طريق عيونها الكبيرة. يبقى that's why owls have super sense of sight. كمان في حاجة بقى بعيد عن ال super sense of hearing and sight موجودة في الأول بتقدر تعملها وبتساعدها، هي إن ال owls can rotate their heads in all directions. البومة بتقدر تلف وشها وراسها في جميع الاتجاهات. شايفين زي في الصورة كده؟ يعني احنا الإنسان ممكن يلف راسه يمين وشمال. هل نقدر نجيب راسنا دي نلفها لورا نشوف ايه اللي ورا ظهرنا؟ لا، ما ينفعش. لازم ألف أنا كلي بجسمي كده
الف لورا عشان اشوف ايه اللي ورا ظهري، ما اقدرش احرك آه، راسي لوحدها لورا، انما الاول بتقدر، فبالتالي تقدر تشوف ايه اللي موجود ورا ظهرها من غير ما تتحرك، هي بس بتحرك وشها. تمام. فبتقدر تدور على الفرائس بتاعتها في جميع الاتجاهات، مش من الاتجاهات اللي قدامها أو يمينها وشمالها بس، لا في كل الاتجاهات، لأن the owls can rotate their heads in all directions. خلاص. يبقى إيه هي super sensory adaptations اللي موجودة في الأول اللي بتخليها تقدر to be able to hunt at night، وتعتبر نوع من أنواع nocturnal animals، هنقول إن عندها super sensitive hearing and sight. خلاص. الهيرنج بتاعها قوي بسبب ايه؟ البول shaped face and the special type of feathers that direct and amplify distant sounds into their ears. كمان حاسة السايت بتاعتها قوية because owls have large eyes to see tiny and far away movements of their prey. كمان بعيد عن الهيرنج والسايت، ال owls can rotate their heads in all directions. كل الحاجات اللي اتكلمنا عنها اللي موجودة في الأولز دي بتساعدها في إيه؟ بتساعدها to detect. يعني إيه to detect؟ يعني يكتشف movements and sounds of tiny and far away preys. بتقدر تكتشف الحركات والأصوات بتاعة البريز الصغننة، حتى لو كانت صغيرة قوي وبعيدة قوي بتقدر تعرف حركاتها وتلقط أصواتها. تمام؟ تمام. ده بالنسبة للأول. والبات زي ما قلنا إن البات ما بيقدرش يشوف in the dark can see in the dark but they use the echolocation property to find their food لأن عندهم super sense of hearing. تمام. بالنسبة للدولفين والباتس بقى both of them use echolocation to find their food. هما الاتنين بيستخدموا echolocation عشان يلاقوا أكله. بس bats are nocturnal animals that can hunt at night. بيطلعوا بالليل وبيصطادوا بالليل. بس الدولفينز مش nocturnal animals ولا حاجة. تمام. الباتس can fly, dolphins can't fly. Dolphins swim and not nocturnal animal. ده الفرق ما بينهم، لكن هما متشابهين في ان هما بيستخدموا انهي property to find food. هما الاتنين بيستخدموا ال echolocation property. تمام. تعالوا نشوف شكل الأول اهو، شايفين وشه عامل ازاي؟ الفيس بتاعه قلنا انه بول شيبت. بول شيبت يعني شبه الطبق اللي بيبقى ايه؟ غويط كده، يبقى غويط كده، بحيث لو جاله صوت من فوق، من هنا، من قدامه، من تحت، بيقدر ان هو يجمعهم خلاص هنا ويدايركتهم، يوجههم لفين؟ لودانه، يوجههم لودانه. وكمان بيعمل الصوت ده amplifying يعني بيضخم الصوت. تمام. تمام. كمان لو بصيتوا على شكل عينيه، شايفين عينيه كبيرة ازاي؟ large eyes. large eyes. large eyes دي اللي بتخليه يبقى عنده super sense of ايه؟ of sight. يبقى هو ليه عنده super sense of hearing؟ بسبب ان عنده bowl shaped face and special type of feathers محطوطة كده، مرصوصة بطريقة معينة بتقدر to direct the sounds to the ears of the owl وكمان to amplify the sounds. دي عشان كده هو عنده super sensitive hearing. طيب ازاي هو عنده super sensitive sight؟ because the owls have large eyes. خلاص. طيب تعالوا نشوف الروتيشن بتاع الهيد بتاع الأول ازاي بيقدر يعمل روتيشن للهيد بتاعه في جميع الاتجاهات اهو، زي ما هنشوف كده دلوقتي في الفيديو ده. هي بصلنا اهو، بصوا شفتوا لفت وشها لورا ازاي؟ قدرت تلف وشها لورا بحيث تشوف اللي جاي من ورا ظهرها. خلاص. كل دي حاجات بتساعدها ان هي تحس بالتايني موفمنتس بتاعت البريز وكمان الساوندز بتاعت البريز بتاعتها. تعالوا نسأل كام سؤال كده عشان نشوف احنا فهمنا الجزء اللي فات ده كويس ولا لا. أول سؤال بيقول لي choose the correct answer. اختار الإجابة الصح. Number one, the senses of مسافة are from the very sharp senses in owls. owls لسه متكلمين عن الأول وشوفنا الفيديوهات بتاعته. ايه السنسز القوية بتاعته؟ ال hearing and smell. لا هو عنده hearing super sensitive hearing بس smell لا. sight and smell. لا هو عنده super sensitive sight بس smell لا. عنده super sensitive sight and hearing. أيوة صح، يبقى هي دي الإجابة الصح. Number two بيقول لي which of the following animals are not nocturnal animal. مش حيوان بينشط بالليل. البات لا طبعا البات ده nocturnal animal. الدولفين أيوة الدولفين مش nocturnal animal. والأول ده nocturnal. يبقى نختار مين؟ نختار الدولفين لأنه ما بيطلعش بالليل عشان يصطاد.
Question number 3. مسافة can detect يعني يلاقي and amplify يضخم distant sounds due to their heads that look like balls. خلاص طبعا احنا عرفناهم ان هما مين؟ الأوls. برافو عليك. Number 4, an animal that flies and relies on the bouncing of the sounds to catch its prey. قلنا إن ال property دي اللي هي بتاعة the bouncing of the sound، وإنه يقدر يسمع الصوت بتاع ال sound waves اللي حصل لها bouncing in the form of echo، ده بيبقى اسمه echolocation. مين اللي بيعملهم؟ ال dolphins and the bats. لكن هو هنا محدد لي، بيقول لي إنه عايز animal that flies بيطير، يبقى الدولفين بره الإيه؟ بره القصة خالص. بقى مين؟ البات. البات هو اللي بيطير. طبعا السنيك لا، والأول لا. البات هو اللي بيعمل echolocation ويقدر يطير. Number 5, both dolphins الاتنين dolphins and owls have sharp sense of. مين الشارب sense بتاعتهم اللي بتخليهم يقدروا يعتمدوا على echolocation and finding their prey؟ sharp sense of hearing. طيب فاكرين الجدول ده اللي احنا كنا مجمعين فيه الانيمالز بالشارب سنسز بتاعتهم علشان يبسط لنا الامور، واتكلمنا وشفناه في الفيديو اللي فات. تمام. جبناه برضو معانا الفيديو ده وزودنا عليه animal ما كانش موجود معاهم في الجدول اللي فات ولسه متكلمين عنه، وهو البات، الخفاش. تمام. تعالوا نراجع برضو السوبر سنسز بتاعت الحيوانات ونزود عليه البات اللي احنا متكلمين اللي اتكلمنا عنه من شوية. لو جينا نفتكر الدولفين سوبر سنس أو الشارب سنس بتاعه هو الهيرينج. برافو. البات مين هو السوبر سنس بتاعه؟ برضو الهيرينج. وهما الاتنين عندهم super sensitive hearing and they use the property of echolocation. بالنسبة للبومة الأول قلنا إن هي عندها super sensitive hearing بسبب شكل وشها والفيذرز بتاعتها، عندها super sensitive sight بسبب إن عينيها كبيرة. طيب بالنسبة للفوكس، الفوكس السوبر سنس بتاعه هو الهيرينج and sight. زي مين؟ زي الأول بالظبط. هما الاتنين عندهم super sensitive hearing and sight. إنما الدولفين والبات super sensitive hearing only. بالنسبة للدوج، الدوج أشهر حاجة موجودة عنده هي the super sense of smell. كمان عنده super sense of sight، بيقدر يشوف كويس جدا وده بيساعده في الحراسة. بالنسبة للكاميليون، الكاميليون مشهور ب the super sense of taste، بس هو كمان عنده super sense of sight. تمام. زي الدوج وزي الفوكس وزي الأول. طيب بالنسبة للمونكي، المونكي عنده super five senses: hearing والsight والtaste والtouch والsmell. يعني كل الانيمالز اللي احنا اتكلمنا عنهم عندهم أكتر من one super sense. الأول عنده 2 super senses، الفوكس 2 super senses، الدوج 2 super senses، الكاميليون كمان 2 super senses، المونكي عنده 5 super senses، ما عدا مين؟ الدولفين عنده only one super sense which is the hearing by the echolocation property، والبات كمان هو عنده one super sense اللي هو hearing برضو by using the echolocation property. بس وبكده نكون خلصنا الفيديو بتاع النهاردة. أتمنى يكون الفيديو عجبكم، وإن شاء الله أشوفكم في الفيديو اللي جاي. باي باي.